السلام عليكم، مرحبا بكم، نتمنى تكونوا كامل في احسن الاحوال. Très contente باش نتقاسم معكم ونشارك هذه الوصفه. جمعت deux mélanges différents، ما باش est-ce que ça existe déjà في اليوتيوب ou pas، mais هذا le mélange عجبني، جربته، نجح لي، حبيت نتقاسمه معكم. تنساوش j'aime و commentaire، اشتراك في القناة اذا كان هذا هو le premier passage تاعكم. لاحظتوا انا خلطت بين la pâte تاع les amandines وبين la farce تاع ال nougat. تابعوا معايا باش تعرفوا ال nougat كيفاش نخدموها. Premièrement درت la margarine طرية 250 غرام مع نص كاس sucre glace، نخلط bien. La margarine تكون بحرارة الغرفه، ما تكونش فريجيدير باش تجينا الخدمة بها سهله. نزيد لها حتى تحصل يعني على هاد la texture. Bien sûr حتخلطي بيديك، on peut pas mélanger autrement، sinon كذب عليك. وش زدت لها؟ زدت لها زوج حبات بيض كاملة بالبياض بالصفار، كيس تاع فانيليا، رشه ملح، ونبدا نخلط كيما كنت غير بال fouet يعني، ونبدا نزيد la farine petit à petit. يعني هنا دات لي حوالي 600 غرام وقطعت لي vraiment كمية لاباس بها، حتى وليت ننوع في الحشوات. Donc نكمل نجمع بيدي، نسي le maximum باش ما نعجنهاش. هنا زدت la deuxième quantité تاع الفارينه، ما فيهاش نشا عفوا. لازم نزيدو الفارينه petit à petit، ما لازمش تكون عندنا عجينه ni طرية بزاف ni ناشفه، يعني تكون سوا سوا برك. بعد ما نلم كامل العجينة، هنا زدت لها ملعقة، ربع ملعقة تاع خميره الحلويات. ما لازمش تكون بزاف خميره الحلويات، sinon راح تخسر لك la forme تاع le gâteau تاعك. والمكون اللي حيمد لها بنه différente هي نص كيلو ولا نص كاس تاع كاوكاو مرحي رقيق، راح يعطي لها بنه وراح يعطي لها قرمشه تقعد معاها حتى يكمل لك ال gâteau. Donc هذه هي la texture نحوس عليها. نغطيها نخليها ترتاح قدامي برك juste حوالي 20 دقيقه، le temps préparer ال nougat تاعي. واش درت فيها؟ درت فيها une boîte صغيرة تاع حلوة الترك، هذيك la petite boîte de je pense دير 7000، نكرازيها حتى تفتت complètement. عمرت نفس الكيله تاع كاوكاو مرحي متوسط، ماهوش خشين وماهوش رقيق، وزدت لها ملعقة كبيرة تاع pâte à tartiner تاع بوينو تاع هابي، هي اللي رايحة نجمع بها كامل la pâte. راح نوريها لكم je pense في la vidéo، في le reste تاع la vidéo. Donc حتى نتحصل هذا على هاد la texture، يعني نقدر نمشيها كي نحطها في la poche نقدر نبوشيها facilement. Donc هذه هي la crème اللي خدمت بها. Donc هذا هو le moule. انا ال moule تاعي ما يلصقش، donc j'étais pas obligée ندير مارغرين وفارينه et tout. Donc حطيت direct، تهزي des bouts à peu près واحد 25 غرام، ما يكون لازمش يكون l'épaisseur تاعو خشين بزاف باش يدخل لها الطياب لداخل. نكمل لهم كامل ونديرهم نثقبهم هكذا في الوسط باش ما يتنفخوليش بزاف في ال four. هنا en fait في la photo تبان طايبين زياده، mais هي غير سوا سوا، parce que après ب les crèmes يبدا يطرا وهذاك هو يعني. Donc ne vous inquiétez pas، تحبوا طيبيهم moins طيبوهم moins. هذه هي la poche اللي خدمت بها، حطيتها في الكاس باش نعمر la poche facilement. عمرتها بهذيك ال nougat ونبدا ندير في les pièces تاعي. نهز la pièce نحط فيها une cuillère تاع pâte à tartiner تاع بوينو تاع هابي، ونزيد لها من الفوق هذيك ال nougat اللي حضرتها بالطريقة هذه. La décoration كيما تحبي ديري من الفوق اللوز effilé، تحبي ديري كاوكاو مرحي خشين، انا درت كاوكاو مرحي خشين. اذا تحبيتي تبدلي ولا تعوضي الكاوكاو soit في ال nougat soit في la décoration باللوز ولا الجوز، bien sûr على حساب les goûts وعلى حساب الامكانيات. Donc هذا هو الشكل النهائي ليهم كامل. Et après واحدة من خواتاتي قالوا لي بلي خصتها عفسه، رشيتها ولا درت لها des traits رقاق تاع chocolat blanche، je pense que جات mieux soit في le goût ولا في الشكل النهائي. كما قلت لكم بنينه طرية، تحكم لكم مده كبيرة وتقطع كمية لاباس بها. Donc انا قطعت لي هادو plus 6 pièces واحد اخرين. ان شاء الله تجربوها تعجبكم وتعتمدوها. السلام عليكم ورحمة الله.